شادي من عند عمك. طالع طالع على المنظر ابن عمي. شغل حمص عنا قال. شوف لي وين عنوانه على السريع. ما شاء الله ما شاء الله. وهلا عند الاسامي ويا حي الله بالجميع. مشفى كرم الدوز. دل لي الموكب على السريع. اطلع ابن عمي اطلع. يلا جيتك. على حمص يلا نروح ونداوي القلب المجروح، على حمص يلا نروح ونداوي القلب المجروح. هاي وصلنا على حلويات الحسامي. جينا نجرب الرجاجي. الرجاجي حمصية. السلام عليكم، شلونك يا حبيب؟ السلام. هاي هي الرجاجي؟ هاي الرجاجي عن جد. رجاج معلم امورك خير. حمصية هي معناتها. حمصية هي شامية بس سرقناها معلم عن شو والله. حمصية. بكره بيسرقوا منا الحموية. لك بكره تطلع حموية ما لنا خبر. ان شاء الله. بقلاوة بقلاوة. لك حلاوة. هاي شو بيجي حشوتها؟ هاي حشوتها قشطة مع عربية عشان نطبخها على طريقتنا، شيء مرتب على الكيف يعني. عين عليك. حطلنا شي نص كيلو لندوقه. تكرم عينك خير. الله يكرمك. يا عين ما شاء الله. بينات طيبات ها؟ هلا مندوق. هاي وصلنا عند الحسامي لنجربكم الرجاجي الحمصية. أول مرة بجربها ها. هي مثل البقلاوة محشية هيك قشطة حليب ما شاء الله. هلا بترج رج. بسم الله الرحمن الرحيم. فيها طعم مثل المهلبية بس طيبة. الله يا نوري، طيب يا نوري. ما شاء الله. يا عين، كل حلويات حمص طيبة، وين ما رحت. هلا خلصت لي الرجاجي معلم، صار وقت الدبابة. هاي الدبابة اسمها؟ هاي الدبابة معلم، هاي بقلاوة وبوظة. حاطين الرجاج على جنب. هاي خص نص عند حسامي. بالضبط معلم، اذا لقيت عند غيري معلم لا تجي لهون. الله يعطيك العافية. هذا عليه دبس رمان ولا شو؟ هاي شوكولا. الله يعطيك العافية. شاورما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عين يا عين، هاي صارت بوظة بالمكسرات هيك. صبر تعي. ما بالله. جول لمصر، مبروك. العالم عم تحضر كأس العالم ونحن قاعدين عم ناكل. حط بالخرج يا عين. فعلا دبابة ها كبيرة هي. معلم اسم على مسمى. يا عين. هلا سلم هديات. الله يبارك. لذيذات. هاي مع الاخ ابو صفوان صاحب محل حسامي. لك على راسي والله، نورتونا بمحلكم الصغير، ونتشرف فيكم من اي حد من طريقكم، على راسي والله. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك يا رب. شاب جاي جديد على البلد، عمولنا اياه، الله يكرمكم. الله يبارك فيك يا رب. الله يسلم هديات، الله يبارك لك. حبيب قلبي. على راسي ابو صفوان. على راسي يا غالي. عنوان حلويات الحسامي، شارع الخضري، تفريعة مدرسة الطليعة. وصحتين وهنا.